مرحبا عيني، شنو عندك مكياج؟ كل شيء موجود، بس ورايد الك. الي هذا الوجه مال مكياج، شو تخيله مثلا؟ مسكره؟ والله انت وجهك حتى سمكره ما تصير له. عذرا لقباحة السؤال، بس اريد اعرف انت المكياج رايده للحبيبه لو زوجتك؟ للورطه الثانية، للخيار الثاني، زوجتي. okay، انا اشوف اول شيء تاخذ لها foundation. foundation، وهذا منو يشوته؟ رونالديشن؟ لا، يشوته لوكا مودريشن. وتاخذ لها contour، هذا يصفي الوجه. عندنا contour اربع بوب، يعني قصدك امسح وجهها بواحد من البوب ويطلع صح؟ لا، مو contour، contour هذا يصفي الوجه. يصفي الوجه، ما عندك شيء يصفي النية؟ لا، يعني نيتك فيها مو صافية، فرض صحن. عذرا لقباحة السؤال، بس أنا حتى أعرف إيش أعطيك بعد. احكي لي، هي عمرها 20، 30؟ 25. جيب أصرفها. أنا أقول له تاخذ لها ايلاينر جوا الحاجب فوق العين، زين عيني. طبعا هذا من الماركات المهمة جدا اللي استخدمتها هاي الفنانة الجميلة اللي لا اعرف شكلها ولا اسمها، لان جاي تكذب على مود تمشي السلعة. واخذ لها ريميل. رمالتها رمالتها 100 مرة رمالتها، طلقه تفوت من يمها وطلقه تشرد وطلقه الطلقة تخاف من عندها. okay، اخذ لها extension، هذا مطول للشعر، طبعا هذا انا استخدمه، بس شنو اليوم شعري ما جبت عند امتحانات. ما عندك فرفش كيش لين مطول الخلق؟ لا، ضاق خلقك من عندها، ما سامع المثل يقول اذا ضاق خلقك تذكر يوم عرسك؟ هو شنو طيح حظه وضيق خلقي غير يوم عرسي؟ خويه اريد لي شيء يصفي وجهها، اريد شيء يحرر المناطق بوجهها حتى من اشوفها على الاقل احس بالامان. مش متزوج عفوا، اقول لك هسه احنا ليش نلف وندور؟ يعني اسف، بس عندك صوره الها حتى اعرف شو اعطيك مكياج؟ بالتاكيد. إيه؟ بالتاكيد، هاي صورتها. شوف ذاك محل مال الشاي، يلا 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 يلا.